السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم انا في هذا الفيديو الجديد. الموضوع اللي غيكون ديال هذه الحلقه هذه ان شاء الله الرحمن الرحيم هو موضوع يتعلق بلي زوفراج جين سيفيل بلي بياس ديالهم. سوبوزون جا عندك الشاب بروجي وطلب منك توجد ليه لي بياس اللي عندك في هذا الشونتي. مثلا شي شونتي انت شادو وقال لك وجد لي بياس اللي غنحتاجوهم في هاد الشونتي باش نديرو عليهم ان كوموند باش نجيبوهم. دونك في هاد الحاله انت خصك تعرف لي زوفراج اللي عندك كاملين في الشونتي كامل من ا حتى زد، وخصك تعرف كل اوفراج لي بياس اللي فيه باش كومسا تقدر توجد ليه الكوموند اللي غيطلب. دونك نبداو على بركه الله. نفترضوا ان البروجي اللي عندنا هو هذا. دونك هذا البروجي هذا هو اللي حنا خدامين فيه. هذا البروجي هذا خصنا نوجدو ليه لي بياس اللي غنحتاجو في لي زوفراج كاملين في الشونتي كامل. لي زوفراج اللي عندنا هنايا، دونك عندنا هنايا فونتوز بوان او، عندنا هنايا فيدونج، عندنا هنايا فونتوز فان سيكسيونمون، عندنا هنايا فونتوز فيدونج فان سيكسيونمون الى اخره. دونك هنا خصني نشوفهم كاملين، هاد لي فونتوز وهاد لي فيدونج وهاد لي فان وهادشي اللي عندي كامل خصني نعرفهم كاملين، نشدهم نحسبهم واحد واحد شحال عندي. دونك نبداو بلي فونتوز. دونك عندي واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، عشرة، حداش. دونك عندي حداش ديال لي فونتوز. نجي نفتح هنا واحد الفيشي. دونك قلنا عندنا حداش هنا يدير لي فونتوز ياك. عندنا حداش. واخا نمشيو نشوفو لي فيدونج. لي فيدونج عندنا واحد، عندنا جوج، عندنا ثلاثة، عندنا ربعة، عندنا خمسة، وعندنا ستة. دونك ستة ديال لي فيدونج ديال لي فيدونج. نجيو لهنايا ستة. نشوفو لي فان سيكسيون شحال عندنا. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. دونك عندنا ثلاثة ديال لي فان سيكسيونمون. ثلاثة. الوغ شنو خصني ندير دابا؟ اول حاجة خصني نديرها قبل ما نبدا نوجد لي بياس اللي عندي في هاد لي زوفراج. خصني نعرف الديتاي ديالهم كيفاش داير. دونك نمشي نشوف الديتاي ديال هاد لي زوفراج كيفاش داير باش نعرف شنو غنطلب وشنو ما غنطلبش. دونك ها هو الديتاي عندنا هنايا. دونك الديتاي ديالنا هو هذا. نبداو بلي فان سيكسيونمون. لي فان سيكسيونمون شنو عندنا فيهم؟ عندنا فيهم عندنا فيهم هذا الانطول، عندنا فيهم هذا كونتريديكسيون، عندنا فيهم ثلاثة مارشي دو ترافيرسي، عندنا فيهم ربعة كونتريديكسيون، عندنا فيهم خمسة جوان دو ديمونتاج، وعندنا فيهم ستة روبينيفال. دونك هادو هما لي بياس اللي غنحتاجو حنا في لي فان سيكسيونمون. دونك هادو غادي نمشي
نقيدهم تما في الفيشي اكسل. دونك نبدا قلنا بلي فان نجي نحطهم هنا من بعد نبقى داكشي. مونشيط عندنا كون دو ريديكسيون، كون دو ريديكسيون عندنا جوان دو ديمونتاج وعندنا في الاخير روبيني فان. واخا دونك هادو هما لي بياس لي عندنا في لي 26 سيمون. هما لي بياس ديالنا. شنو كيبقى لي دابا؟ شفنا لي بياس. دونك باش نتفاهموا، دونك اللي عندي اللي ها انت اللي عندي على الكوش عندي على الدروات. دونك راه كل حاجه من هادو بياس، بحال مثلا الكون دي ريديكسيون عندي هنا وعندي هنا، دونك فيها جوج. عندي عاوتاني المونشيط عندي هنا وعندي هنا، دونك فيها جوج. وعندي الكون دي ريديكسيون عاوتاني هنا وهنا، دونك فيها جوج، الا جوان دو ديمونتاج والروبيني فان. هذا هو اللي عندي هنايا، وعندي هنايا غير بياسة وحدة اللي عندي منه في كل اوفراج. دونك غادي نجي لهنايا، هاد اليمون اون نامطول غنحيدوه، سيبريمي، حيت ديجا هذا كنا درنا ليه الكوموند ديالو في دوك مع لي مع لي كوندويت اللي كنا درنا في الكوموند في لي فيديو اللي دازو ديال لاشينيت. دونك هذاك محسوب راه ديجا جا، بقاو لنا هادو. دونك هنا شنو قلنا؟ هنا عندنا كون دي ريديكسيون عندنا جوج، هنا المونشيط عندنا جوج، كون دي ريديكسيون عندنا جوج ديال الميل على 500، وهذه ديال 1100 على الميل، ماشي بحال كيختلفوا في لي ديامتر. وهنا عندي واحد
وهنا عندي واحد. دونك سي بون. وشحال عندي انا من شحال قلنا عندنا من هاي لا عقلت شوف فاش حسبنا قلنا عندنا ثلاثة ديال لي فون، ثلاثة ديال لي فون سيكسيونمون. دونك تروا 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 تروا. دونك هنا نقدر ندير هنايا التوتال. توتال دونك هادو هما لي بيس لي غيخصونا بالنسبة لي فون سيكسيونمون. بالنسبة للطابلو راه انا غير كنخدم هادشي هذا. راه يمكن ليكم تقادو شي طابلو مزيان يكون زوقو تقادو كدا، هذا راه كنخدم فيه وصافي، كنبين شنو خصنا. دونك بالنسبة لي فان سيكسيونمون هادشي اللي عندنا. دونك هادشي هذا غيتمسح، عندي ما ندير به. دونك هادشي اللي كاين كيف شفتو معايا. هادو هما لي بياس اللي عندنا. كيف عندنا دابا بالنسبة لهاد الشونتي هذا خاصنا 6 ديال لي كوندريديكسيون ديامتر 1100 على 1000 وناسي غالفانيزي، وخصنا 6 ديال المونشي دو ترافيرسي ديال 1000، وخصنا الكوندريديكسيون ديال 1000 على 500 6، وخصنا 3 ديال لي جوان دو ديمونتاج، وخصنا 3 ديال لي روبينيفان. دونك هذا فيما يخص الفان سيكسيون. نمشيو دابا البوان با، نمشيو للفيدونج. رجعوا عاوتاني ديما غنمشيو للديتاي نشوفو بالنسبة للفيدونج. ها هو الفيدونج. دونك الفيدونج معندناش فيه بزاف ديال لي بياس. عندنا فيه 3 ديال لي بياس. عندنا بيكاج، وعندنا الروبينيفان، وعندنا جوان دو ديمونتاج. دونك 3 ديال لي بياس. دونك هذا هو ديجا كنت مصايبو. هاد الروبينيفان هذا اللي ما كنت اللي ما هاد لي فان سيكسيون اللي ما كنتش طالبهم كاملين، حيت كنا شي طلبناه شي عزلناه كدا. داكشي علاش دابا انا كنخدم في هذا الفيديو. كنخدم على لا توتاليتي ديال الشونتي، كنطلب كلشي. دونك هنا بالنسبه ليكيبمون بوان با هادشي اللي عندنا روبينيفان، عندنا جوان دو ديمونتاج، وعندنا بيكاج. فين كيختلفوا في لي ديامتر. كاين روبينيفان ديال 100، كاين ديال 150، كاين لي جوان دو ديمونتاج ديال 100، كاين ديال 150، وكاين البيكاج ديال 100، كاين ديال 150. واخا رجع البروفيل ديال الشونتي ديالي. نجي لهنايا، لي بوان با. دونك ها انت هنايا لي بوان با اللي عندنا. ها هو كاين بوان با ديال 150، وكاين واخا نبداو بالواحد بواحد. دونك عندنا فوالا فيشي 150. دونك ها هي كاين دونك ها هي هنا إيكغيك 8. دونك فيها واحد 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 واحد. دونك عندنا الروبينيفان ديال 150. عندنا روبينيفان واحد، وعندنا جوان دو ديمونتاج واحد، وعندنا بيكاج واحد. واخا كاين عاوتاني بوان با فين كاينه في إيكغيك 21. بوان با عندنا ديال 150 كذلك. ها هي إيكغيك 21. دونك عندنا واحد ديال 150، جوان دو ديمونتاج ديال 150، بيكاج ديال 150. واخا نمشيو لاخر عاوتاني. شنو عندنا؟ بوان با. هذا هو اللي شفنا. دونك صافي. دونك هنا عندي جوج. نجي هنايا عاوتاني بوان با. دونك ها هو بوان با عاوتاني عندي هنا ديال 100 في بي 16. بي 16 ها هي عندي في الديامتر ديال 100. واحد واحد واحد.
دونك صافي هادشي اللي عندي هنا. نرجع عاوتاني لهنايا، بوان با هو عاوتاني عندي في إكغيك 64 عندي واحد ديال المية. واخا عندي هنايا 64 عندي واحد ديال المية. ولكن صافي. دونك هي هاديك بوان با عاوتاني هاهي عندي بوان با ديال 150 هنايا في إكغيك 77 إكغيك 77 باش نشوف 77 ها هي كاينة. اش مكايناش هنايا؟ دونك عندي 77 عندي فيها فهمت. لا هاهي انا راني ندير هنايا ب25. دونك سيبريمي هذا، سيبريمي. دونك كانت عندي في الاول حيت كانت عندي في الاول هاد الفيدونج هادي كانت عندي هنايا، كانت عندي في B25. عاد من بعد درنا واحد الموديفيكاسيون بدلناها لهنايا. دونك ولات في 77 ماشي مشكل. 77 عندي واحد ديالاش ديال 150. دونك نجي لهنا واحد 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 سي بون. غنشوف عاوتاني بوان با بوان با هنايا عاوتاني غتبقى لي في الاخر 115 عندي واحد ديال 150. 15 واحد ديال 150 سي بون. دونك هادو هما لي بياس اللي عندي في الفيدونج. عندي ثلاثة، نعم عندي ربعة ديال البيكاج ديال 150، عندي جوج ديال البيكاج ديال 100، عندي ربعة ديال البيكاج ديال عندي ربعة ديال لي جوان دو ديمونتاج ديال 150، وعندي جوج ديال 100، وعندي ربعة ديال لي روبيني فان ديال 150، وعندي جوج ديال 100. دونك هذا فيما يخص لي فان فيما يخص لي فيدونج لي بوان با. نمشيو دابا لي بوان هو لي فونتوز نشوفو عاوتاني شنو عندنا. دونك نرجعو بعدا للديتاي نشوفو شنو عندنا في لي فونتوز. دونك لي فونتوز هما هادو شنو عندنا فيهم؟ حتى هما كذلك ما عندناش فيهم بزاف. عندنا فيهم البيكاج، عندنا فيهم الروبيني فان، وعندنا فيهم لي فونتوز. دونك نرجعو لهنايا، لا نرجعو لهنا. دونك عندي الروبيني فان، عندي الفونتوز، عندي البيكاج سي بون. واخا نرجع دابا عاوتاني ونشوف، نبدا عاوتاني من الاول نمشي معاهم وحده وحده. دونك عندي بوان الاولى كاينه في B5 ها هي. دونك هادي في الاول كنا زدناها وما كناش عارفين الديامتر ديالها، ابري درنا ليها 200. دونك هادي داخله في 200. واحد عندي روبيني فان، عندي واحد فونتوز، وعندي واحد بيكاج. بغيتي نشوف واش واحد ولا جوج. دونك هي هاديك صافي سي بون. واخا عندي عاوتاني وحده في إكغيك 11، عندي وحده ديال 200 كذلك. دونك هاهي في إكغيك 11 وحده سي بون. عندي عاوتاني نشوف عاوتاني شنو عندي. عندي هنايا عاوتاني بوان هو تا هاهي بوان هو. عندي وحده ديال 200 في إكغيك ب12. ب12 عندي وحده ديال 200. هاهي ب12 وحده ب12. واخا عندي ب13. دونك هي هادي ب13 عاوتاني عندي وحده ديال 200. واحد سي بون. دونك هادشي اللي عندي هنايا. نجي نشوف لابارتي الثانية. بوان هو مكيناش هنايا كاع. نجي نشوف عاوتاني هنايا بوان هو هاهي عندي هنايا في إكغيك 150 عندي بوان هو. ولكن هنا الاختلاف شنو كاين؟
هنا عندي جوج ديال لي فونتوز، ما عنديش وحده، عندي جوج، ها هما كيقولوا جوج ديامتر ديال 200. دونك إكغيك 58 هي هادي. دونك عندي روبيني فان غيكون واحد، لي فونتوز عندنا جوج حيت قالك جوج ديال 250، وعندي بيكاج غيكون واحد. دونك سي بون. عاوتاني من وراها عندي عاوتاني هنا نفس الشيء في بي 22 عندي بوان هو، عندي جوج ديال الديامتر ديال 200. دونك جوج ديال 200 بلاتي. دونك هنايا غادي يكون عندي بي 22 عندي روبيني فان، وعندي جوج ديال لي فونتوز ديال 200، وعندي بيكاج غيكون بيكاج واحد. واخا زيد شنو اخر؟ فين وصلت في 22 من وراها عندي إكغيك 69. نشوف دونك صافي بوان هو هادشي اللي كاين. لا هي مزالة، هي إكغيك 69. دونك وصلت 22 هي إكغيك 69. عندي وحدة ديال 200. دونك هادي عادية، غير غدير ليها وحدة ديال 200 وحدة، وهنا عندي وحدة. دونك سي بون. من بعد غادي نمشي عاوتاني نشوف شنو من وراها. كاينة هادي ديال 70، هادي فيها جوج ديال 150، جوج ديال لي فونتوز ديال 150. دونك هنا غيكون عندي روبيني فان واحد ديما. هنا غيكون عندي لا غلط، عندي ديال 150 عندي واحد روبيني فان ديما. هنا عندي جوج ديال 150، جوج ديال لي فونتوز وواحد بيكاج ديال 150. سي بون. شنو اخر من ورا 70؟ شنو عندي؟ دونك صافي هادشي اللي كاين هنايا. نجي لهذا عاوتاني. هنا سيدي عندي جوج ديال 200، عندي وحده في 29 وحده في 95 وكل وحده عندها فيها فونتوز وحده. دونك ها هي هنايا ديال 201، هنايا واحد، هنايا واحد قلنا، وهنايا 95 واحد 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 واحد. دونك سي بون. واخا شنو غيبقى لي؟ دونك هادي اللي درنا دابا هنايا هادو 29 و 95 29 و 95 دونك هما هادو ساليت. غيبقى لي هاد لابارتي الاخرى هادي شنو فيها؟ عندي هنايا بوان هو، عندي وحده ديال 200 ديال 200، عندي وحده فيها فونتوز وحده جايه في بي 33 هي هادي. دونك وحده ديال 200، وحده ديال 200، وحده ديال 200. وهنايا شنو خصنا؟ هنايا دابا ساليت، ولكن ناقصاني واحد الحاجه. شنو هي؟ بالنسبه لهاد لي زوفراج ديال لي بوين اللي عندي فيهم جوج ديال لي فونتوز، نورمالمون الديتاي شنو قلنا؟ الديتاي ها شنو قلنا كيفاش جايين، ياك جايين بحال هكا. ولكن الاشكال اللي كاين غنشوف فهمت الاشكال دابا اللي عندنا اللي كيجيو عاديين كيجيو بحال هكا. كيجي هذا البيكاج، كيجي فوقو الروبيني فان، كتجي فوقو الفونتوز وحده نيشان. بالحق هادوك اللي كيكونوا عندي فيهم دو بياس جوج ديال لي فونتوز، نورمالمون خصني نزيد واحد البياسه. نجي نجبدها دابا نوريكم واحد ليكزومبل باش تفهموني اش نقول. بون هادي فيها فونتوز دو، فونتوز دو نورمالمون ناقص. ها كيفاش خص يكون هاديك اللي كيكون نورمالمون هاديك اللي كيكون فيها دو بياس كتجينا بحال هكا على هاد الشكل هذا، كتجينا على هاد الشكل هذا. شنو عندي؟ كيكون البيكاج ياك، كيكون الروبيني فان، كيكون هذا ما شديوش على هادشي حيت هنايا عندي واحد التاي وعندي شي حاجه وكذا. دونك هذا نورمالمون خصني نمسح باش ما ندوخكمش. هذا ديتاي واحد اخر، هذا غادي يتمسح هذا، وغادي يتمسح هذا باش ما تدوخوش بزاف، وغادي يتمسح هذا، وغادي يتمسح هذا، وهذا تقريبا هذا خصو يجي يتمسح حتى هو. انا غير باش نوضح لكم الصوره وصافي. هذا خصو يجي يكبر. ندير كرونولوجي نورمالمون هذا راه جيتوال بالحق راه ماشي هكا، المهم غير تقريبا شيماتيك هكا خصو يكون.
كيكون في هذاك البروجي اللي خدامين عليه هذا الفيديو. دونك هاكا خصو يجيني البيكاج، فوق منه الروبينيفان، فوق منه هاد ليليمون هذا اللي جاي بحال الاكريك. هاد ليليمون كيتسمى شوندوليي، ها هي الشوندوليي والماس غالفانيزي. دونك غيجي هذا عاد كنحطو من فوقهم هاد لي فونتوز بجوج. سينون الا كانت عندي غير فونتوز وحده يمكننا نحطوها فوق الروبينيفان نيشان. دونك هاد الشوندوليي هذا هو اللي خصني نزيد. هذا باش هاد الشيء اللي كنا نشوفو قبيله، هذا راه نورمالمون راه بروجي اخر، هذا ماشي نفسه. دونك هنايا زايدين عندي في لي بياس، زايد عندي الكود، زايد عندي هاد ليليمون، هاد الطي هذا، زايد عندي كوندريديكسيون. هاد الشيء ما عنديش في داك البروجي الاخر، دونك داكشي علاش ما حسبناهش. هذا لا، هاد البروجي شنو فيه غير البيكاج، وفيه هاد الروبينيفان، وفيه هاد الفونتوز. وكيف قلت لكم في البلاصه فين عندنا جوج، نورمالمون غادي نزيد هاد الشوندولي هذا بروبريتي هذا. دونك هو هذا الشوندولي اون سي غالفانيزي. ندير ليه هكا واخا باش نوضح لكم هادشي هذا ويكون هادشي باين ان شاء الله. هاد ليليمون هو اللي ناقصني في هاد الفيشي، نزيدو دابا باش يبان لكم. واخا دونك عندي ديال 150 و ديال دونك شنو عندي 150 دي ان، 150 دي ان. واخا دونك هادشي اللي كاين اسيدي توتال. هذا توتال سي بون. دونك عندنا قلنا شنو عندنا. دونك هاد الشوندولي هذا فين غادي يكون؟ غادي يكون عندي في شنو قلنا غيكون في هاد لي بياس، في هاد لي زوفراج اللي عندي فيهم دو فونتوز. دونك غادي يكون هنايا واحد في ديال ديال 200، حتى هي عندي وحده ديال 200، وعندي هنا كذلك واحد في ديال 200، هي جوج. عندي هنايا واحد في ديال 150، حيت عندي جوج ديال لي فونتوز. دونك صافي، دونك غيكون عندي ثلاثه ديال لي شوندولي. دونك هادشي اللي كاين، هادو هما لي بياس اللي غنحتاجو في هاد الشونتي هذا، وهادو هما الكوموند اللي نقدروا نديروهم دابا حاليا ونكومونسيو لي طرافو ديالنا بالنسبه لي زوفراج. ممكن الا بغيت هنا في الاخر كاع نجي نزيد ليه واحد الريكاب، ممكن الا بغيت نجي نزيد ليه الريكاب ونجمع ليه الديتاي ديال هادشي كامل. ناخذ بحال هادو كوبي، لا فين نحطهم هنايا. الحمد لله. دونك خديت هادو، نجي ناخد هادو ندير لي بوان با، نزيد هذا كوبي، نزيدو هنايا يبغى سيكسيون شنو عندي فيها كوندريديكسيون داكشي كوبي. هادو نورمالمون تما كنعيا نديرهم بحالهم. باش ندير ليهم هذا، دونك نخلي هادو نحطهم هنايا، نديرهم غير بوحديتهم هادو صافي. ملي ما صايبش نفس الاخر صافي بلا ما نبدا صافي. دونك شنو عندي، نجي هنايا ندير هنايا بوان هو، هنايا بوان با. دونك نجي نقاد هادو بعدا بالنسبه لي فيدونج و لي فونتوز.
بالنسبة لي فيدونج و لي فونتوز نقادو ليهم هادشي ديالهم. دونك شنو عندي بالنسبة لي بوان هو عندي عندي ديال 150. دونك عندي 150. دونك حيد هذا 100. خصني واحد. انا مكلخ كنعيا نكوبي هذاك ديال كنعيا نكوبي الطابلو ديال لي فونتوز نكوبيش هذا واخا ماشي مشكل. دي ان 150 دي ان 200 دي ان 150 دي ان 200 دي ان 150 دي ان 200. دونك شنو عندي في لي بوان هو عندي يساوي عندي ديال 150. عندي واحد روبيني فان ديال 150 وعندي وعندي 10 ديال لي روبيني فان ديال 200. وعندي جوان دو ديمونتاج عندي اسيدي جوج. لا جوان دو ديمونتاج لا هذا ديال لا اش كنسخر. جوان دو ديمونتاج هذا كاين في الفيدونج دونك معنديش هنايا. كاين في الفيدونج هنايا كاين فونتوز بيكاج. الروبيني فان جوان دو ديمونتاج بيكاج هاهو كاين. دونك ناقصني فونتوز غنزيدها هنايا انسيرسيون فونتوز انسيرسيون. دونك واخا دونك عندي لي فونتوز عندي هنايا قلنا عندي لي فونتوز اسيدي عندي جوج ديال 150 وعندي 9 ديال 200. لا 11 ديال 200. شنو اخر عندي هذا عندي البيكاج اسيدي البيكاج عندي ديال 150. عندي واحد وعندي 9 ديال 200. دونك سي بون. بقى لي هاد الشوندوليي اسيدي عندي 150. عندي اسيدي واحد عندي جوج ديال 200. دونك هادشي بالنسبة لي بوان. دونك هادشي لي عندي بالنسبة لي بوان با. شنو عندي لي بوان با عندي فيها 100 عندي جوج وعندي 150. عندي 4 وعندي جوان دو ديمونتاج عندي ديال 100 عندي جوج وعندي ديال 150. عندي 4 وعندي بيكاج عندي ديال 100 بيكاج اسيدي عندي جوج وعندي ديال 150. عندي 4. دونك هذا هو الريكاب ديالنا ديال لي فونتوز و لي فيدونج.
هادشي غير زواق باش كتعطي طابلو، كتعطي طابلو شويه مزيان وصافي. بالنسبه لهاد بالنسبه لهاد الفونت سيكسيمون هادي راه باينه. دونك شحال عندي؟ دونك بالنسبه نورمالمون كان عليا نديرها حتى هي بحال هاد لا فورم ديال هاد الطابلو هذا، ولكن ماشي مشكل. هذا عندي 6 ديال هادو، عندي هنايا 6، وعندي هنايا منشط عندي 6 كذلك، وعندي هنايا كوندريديكسيون ديال 1000 على 500 عندي 6 كذلك، وعندي هنايا 3 ديال لي جوان دو ديمونتاج، وعندي 3 ديال روبينيو. دونك هادشي اللي كاين. غادي نجي غادي ندير ليه عاوتاني هكا، ندير ليه هكا، ندير ليه أزربتي، ندير ليه هكا، عاد ندير ليه هكا، نضرب هادي بالصفر، ماشي مشكل. نورمالمون المهم جاي نبدل، ولكن ماشي مشكل، فيا اللي يبقى عاد يعاودو ولا. بالنسبة دونك هادشي اللي كاين. دونك هذا غندير ليه هكا، ريكاب، وغادي نكوبي هذا، كوبي. دونك بالنسبة ليا هادو هما لي بياس اللي خصني اللي غنحتاجهم في هاد الشونتي هذا. حد هنايا غادي يسالي الفيديو ديالنا. كنتمنى انه يكون فيديو مفيد شويه، وكنتمنى انكم تستافدوا من هادشي اللي دوزنا وهادشي اللي قلنا في هاد لا فيديو هادي. وصافي، الفيديو ديالنا سلام. الفيديو ديالنا سلام اخوان، السلام عليكم.